الحق يا علي. مالك يا زول؟ في زول رمى فيني البتاع دي وجرى. وده شنو البتاع ده؟ وهو ده علي جري قال لي ده فانوس سحري يحقق الأمنيات. يحقق امنيات؟ يا زول عليك الله امشي ارمي البتاع ده. كده جري بتاعكم كده. منو ادعك المصباح؟ ده علي. ما تصدق والله ده هو. هسه انت منو؟ ده عفريت المصباح يا علي. يعني شنو عفريت مصباح يا؟ يعني ده ممكن يطيرك في السماء وممكن يديك قروش. خلاص وين شبيك لبيك عفريت المصباح بين ايديك والحاجات الظابطه دي كلها. يا زول شباك شنو ولبك شنو يا زول؟ انا اصلا اسمي جموني. الحياة اللي انت قاعد تقولها دي بطلناها من زمان عشان بقروش كتير. بس انا اخري معاكم كل واحد امية واحدة. خلاص انا بتمنى مليون امية. مليون امية بتاع قلبك يا زول. اسمع انا اوريك الشروط. الحاجات اللي ما متوفرة عندي: شغل ما في، اكل ما في، قروش ما في، قوة خارقة ما في، مليون امية ما في. خلاص هسه انت يطلبوا منك شنو؟ ممكن مثلا اوصل لك الفيديو ده 20 لايك. يا اخي صحباني يقدر يعملوها بزيادة. يا اخي اقول لك حاجة، على الاقل الشاطر ما داري منك حاجة. يا بجد يعني انتوا ما دارين مني اي حاجة؟ اه يا زول شتي. خلاص كويس، مع السلامة يا زيزو. يا اخي ده شنو المصابيح اللي بقت؟